sûr انت احلى مع اوريفلام. قبل ما نقول لكم السؤال شنو هو، باش نقولوا مبروك للي ربحت ال cadeau اللي هي زمردة بن سالم. مبروك عليك يا زمردة، ألف ألف مبروك ال cadeau نتاعك. يكلموك راديو IFM يقول لك كيفاش تاخذ ال cadeau نتاعك. السؤال اللي طرح في ال page فيسبوك راديو IFM هو مكياج النهار في الصيف، شنو نستحقوا باش نعملوا المكياج المزيان في الصيف؟ donc الجواب لقيتوه على ال page فيسبوك، السؤال لقيتوه على ال page فيسبوك راديو IFM، وال réponse لقيتوه على ال site نتاع اوريفلام. الجواب هو انه اوريفلام تقترح علينا اولا الساعة ال BB crème The One و CC crème Optimals. تنقول لكم علاش les deux crèmes هذوما، شنو الفرق بيناتهم. وتقترح علينا زادا mascara double effet The One زادا كيف كيف، rouge à lèvres gel vanille The One، و perles bronzantes Giordani Gold. بعد ما ننظفوا ال peau نتاعنا بالقدا بالقدا وغذيناها مليح بالكريمه نتاعكم bien sûr، باش نتعداو لمرحلة الحماية والتجميل. باش نعملوا ال BB crème والا CC crème، علاش؟ انت ونوعية ال peau نتاعك. ال BB crème هي للبشره العادية وما تستحقش معناها peau ماهيش مزيته برشا، ما تستحقش كريمة اللي هي تكون مزيته. وال CC crème هي للبشره الدهنية. donc نعوضوا ال fond de teint بالكريمه هذه على خاطرها هي teintée وتغذي البشرة وتحميها زاده كيف كيف من الشمس. وبعد نابليكيو الماسكارا نتاعنا اللي هو باش يعطينا غزره سحريه ومزيانه كي يبداو شوافرنا معناها واضحين ومزيانين. وال rouge à lèvres اللي هو مغذي في نفس الوقت، ما يحمرش فمك هكا تحمر وفي نفس الوقت تغذي الشفايف نتاعك. و les perles bronzantes اللي يعطيونا l'effet نتاع ال bronzage المزيان، وهكا تتحصل على مكياج نتاع الصيف تكون bronzée مزيانه، غزرتك واضحه، حميرك محلاه، وال peau نتاعك nette ومزيانه. هذا اقتراح اوريفلام اليوم، ان شاء الله عيدكم مبروك.